بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا وجعلته سهلا، وأنت الذي تجعل الصعب إن شئت سهلا. هنتعلم النهاردة حاجة كده خفيفة، كرة الفوارة. اسمها الكرة الفوارة، اللي هي بتاعت الاستحمام، بتتحط في المية مع في البانيو، بتعمل كده زي رغاوي وبتساعد جسمي يعني وكده. أول حاجة في المقادير اللي احنا هنجيبها، هنجيب كوباية كاملة كربوناتو. هو انا كنت جايب دي، بس دي مش موجودة في مصر للأسف، انا دورت عليها ما لقيتهاش. دي بيكنج صودا امريكاني، دي جاية من امريكا. دي طبعا مش موجودة في مصر، انا دخت عليها ما لقيتهاش، بس انا جايبها ايه يعني من واحد صديقي كده جايبها لي وهو جاي. هتروح للعطار عادي، هتقول له عايز كربوناتو. هتجيب منه كوباية، وهتجيب ملح ليمون، هتجيب منه نص كوباية، ونشا نص كوباية، كده التلاتة معانا اهو. وهتجيب بقى، في عندك اختيارين، يا اما تجيب نص كوبايه برضو في ملح اللي هو الهيمالايا، الناس بتستعمله، وفي ملح الحليب اللي هو بتاع السبا، بتاع المساج والتدليك وكده. حاجه من الاتنين دول. انا رجحت ان انا اجيب اللي هو ملح الحليب، ده موجود في الصيدليه تقريبا ب10 جنيه حاجه زي كده. ملح الحمام بالزبادي والحليب، نص كوبايه برضو. دي الحاجات اللي احنا هنستعملها، اللي هنقلبها مع بعض. جميل. اول حاجه بجيب كده الحاجه اللي انا هضربهم في بعض فيها، بحط كده كوبايه كوبايه اللي هي الكربوناتو، وبعد كده بحط ملح الليمون نص كوبايه، وارجع احط النشا نص كوبايه، وبعد كده بحط ملح الحليب برضو نص كوبايه. باجي هنا بقلبهم كده مع بعض. بالشكل ده كده كله اتقلب في بعض، سيبه كده على جنب. هعمل بقى انا، عشان هعمل 3 الوان، انا عايز اعمل الكرة بتاعتي يبقى فيها 3 الوان مش لون واحد. فهجيب الاول 3 كاسات من دول، وهجيب جوز هند، هجيب 3 معالق كبيرة مش صغيرة، يعني المعلقة الصغيرة دي هنعمل منها 2، كده 2 اهو، 2 اهو، 2 صغيرين، يعني اقصد ان هي معلقة كبيرة. وهرجع احط الالوان اللي انا بختارها. كده انا اخترت مثلا الموف اهو، بحط منه حاجة بسيطة قوي، طرف الخلة بتاعت السنان بتاعتي اهو، كده. وجبت اللبني، من اللبني برضو، وارجع اجيب اللون الاخضر ده، وبقلب كل لون في الزيت، جوز الهند بتاعه لوحده بالشكل ده. ممكن ان انا اعمل كلها لون واحد زي ما انا عايز حسب رغبتي، بس انا بفضل ان هي تبقى 3 الوان، بتبقى اشيك يعني. واللون التالت اهو. طبعا الالوان دي بتاعت حضرتك زي ما انت عايز. ممكن لو انت مثلا يعني مش عارف تجيب الالوان منين، لو انت في الوان مايكا ماشي، ممكن تجيب الوان اللي هي الشمع عادي وتسيحها مع الزيت، هيمشي معاك برضو كويس. كده عندي ال3 الوان بتوعي، وده الخلطه بتاعتي اهي، خلصتها خالص اهي. ببدأ اول حاجه، هبدأ احط، وهبدأ اعمل الاول
هناخد اول لون، نحط كده هنا تقريبا كل واحدة واحدة ونص كده. نحط اللون الاول اهو. بس المفروض يا جماعة ان نبقى نعملها على طول، لان زيت جوز الهند بينشف بسرعة. وابدأ احط العطر بتاعي اللي انا عايزه كده. احط العطر بتاعي تقريبا كده معلقة صغيرة. ابدأ كده اعملهم في بعض. كده واقوم حاطط معاهم معلقة صغيرة مية. واحط كده المية بتاعتي معلقة كده صغيرة. ده اقلبها كده. ده كده اللون الاولاني. هعمل اللون التاني. كده. احط العطر زي ما اتفقنا برضه معلقة صغيرة كده. احط عليها زي ما اتفقنا بخيتين كده يا جماعة، يعني مكترش برضه، بخيتين كده وخلاص. مسكت معانا. ده كده اللون التاني. وهناخد اللون التالت. طبعا احنا زي ما قلنا جوز الهند بينشف معانا بسرعة، فاحنا بنعمل ايه، نديله كده شوية نار بحيث نسيحه تاني، عشان لما نيجي نصبه يبقى شغال معانا مع الحاجة. اخر لون معانا اهو. هنعمل اللون التالت بالشكل ده. احط برضو العطر بتاعي. بالشكل ده. نحط برضو كده يعني بخيتين بس كده مية عشان يتمسك بس ببعضه. تمام. كده انا عملت التلات قلم بتوعي.
بالشكل ده. هبدأ اجيب كده الكور بتاعتي او من الاسطمبة بتاعتي اللي انا هشتغل عليها. عايز اعمل اللون ده زي ما انا عايز، اللون اللي انا عايزه اللي هشتغل عليه. ممكن اعمل كده نص لون والنص التاني لون تاني كده، وعندي اللون التالت. هو بيتفضل لما تبقى 3 الوان بتبقى اشيك يعني. طب بالشكل ده كده، شكلها من الجنب باين شويه. الاشكال اللي انت عايزها بتحطها، الالوان اللي انت عايزها بس اهو. الوان مختلفه اهي، وبسيبها كده لمده 24 ساعه. بعد ال 24 ساعه بتكون نشفت معايا وتطلع لي بالشكل ده كده. لما بخرجها من القالب تطلع لي كده بعد ال 24 ساعه. بجيب الميه بتاعتي اهي كده واجرب اهو. ودي التانية. طبعا الريحة بتاعتنا قوية جدا، والرغاوة زي ما حضراتكم شايفين اهو. بس والتوفيق للجميع ان شاء الله. واحنا كده عرفنا باسهل طريقة قدرنا نعمل الكرة الفوارة بتاعت الاستحمام، وبتشيل برضو الجهادات اللي بتبقى في الجسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.